بالمستوى اللي ظهرنا به اليوم، حتى في اللقاء اللي فات واللقاء اللي فاتوا، في دورة مغلقة من الصعب انك تمشي الى المربع الذهبي. لازم نقولوها بكل صراحة. بالمستوى اللي نلعبوا به اليوم، كما ناخذ اللقاء تاع اليوم مثلا، تلعب تصفيات نهائية يعني المرور من دور المجموعات. ça sera miracle. تخرج من دور المجموعات miracle، تمشي الى ربع النهائي، alors تمشي الى المربع الذهبي من المعجزه، من المستحيل. لازم نقولوها بكل صراحة. علي يضحك. يضحك على روحه علي. لا لا، نضم يعني الصوت. خلاص، بصح عندنا ثراء في التشكيله، يعني ما نقولوش انه عندنا منتخب ضعيف لانه انسجام. فهمتك. مانيش نتكلم على، قلت لك بالمستوى اللي عندنا. وانت لازم تبقى عندك استراتيجية تاع اللعب، عندك des automatismes، عندك اشياء كثيره، عندك البديل، عندك ربما هو هنايا technicien تقدر في لقاء تبدل كيفاش la stratégie de jeu تاعك. اليوم احنا ما نشوفوش هذا الشيء في المنتخب تاعنا، mais y a pas d'automatisme، نلعبوا par moments sur des éclats. رياض محرز يدير un éclat، غويري اليوم ولا غويري اللي دار un appel، دار un crochet extérieur provoqua ضربه جزاء. وانا وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنسوناش باشتراك وتفعيل الجرس. شكرا لكم على المشاهدة، سلام.